سالينا. ال volume شويه، راه كيطلع. خص ال volume شويه، راه كيطلع. شكا اجي نهضروا. شوف شوف شوف، اجي نهضروا شويه باش اجي نهضر معاك شوية وغنمشي في حالاتي، parce que غنوض ندير ال ménage. دابا كنقولها لك في واتساب، دابا غنقولها لك face à face، ياك؟ من تهضر معايا عارف اش كتقول، عارف اش كتخرج من فمك، عارف اش كتقول. انا غنجاوبك. مروكيه، سيري تقودي، مالها هادي؟ خرجي تقودي، خرجي تقودي عليا من هنا. مالها هادي؟ انت مريضه انت. اه، خليها تجلس، جلسي يا مروكيه. يا نهضركم انت مروكيه. ما يخليني نهضر. قعدي قعدي يا مروكيه، اقعدي اقعدي اقعدي. نور الزين. live كم هذا، جلسوا، ماشي حتى واحد، جلسوا كيف بغيتو، هضروا كيف بغيتو، لكم حق التعبير، وحتى قهويه ما غتمنعكم من الهضره. ما راك تدخل الفلوس، راك انا معكم. ما راك تدخل الفلوس، راك تقسم معاهم، راك تطلع واحد بواحد، تقول غير مرة في السيمانة نطلع واحد من المكبسين وواحد من راهم يتفرجوا معايا نعطيهم. انا غير ال modérateur ديالي تاع المغرب، سول اش دايرة معاهم انا، سول اش داير les modérateurs اللي عندي انا سول اش دايرة معاهم انايا. تمقود انت، انا ما كنهضرش بزاف انا. انا باغي اللي سبحان الله، شوفي. لا لا، ما تقوليش. انا نعاودها لك، انا نعاود واحد القضيه. ما تقوليش سبحان الله. المحبه، شوفي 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 شوفي. سبحان الله. كاينين الناس ربي عطيني القبول، ربي عطاك القبول. دابا انت عطيتها قهويه. ربي من يعطيك، ربي من يعطيك، ربي من يعطيك. ربي مسخ، ربي مسخ، سبحان الله، ربي خاصك تقسم. مسخ انت، ربي مسخ انت، ربي مسخ. علاش من كنهضر لك على الفلوس كتولي هكا؟ علاش من نهضر لك على الفلوس كتولي هكا؟ علاش؟ علاش من يقول لك من ربي يعطيك خاصك تقسم، خاصك تقسم، تقول لي ربي ماسخك؟ اش جاب الهضرة الهضره؟ اول حاجه فهمت. اول حاجه، بلاتي، هاد الناس هادو كيتفرجوا فيا دابا، دقيقة دقيقه، باش تكونوا فاهمين، باش ننظموا الحوار. قلت هاد الهضره غنخليها à part. ال modérateur، ياك ال modérateur ديالك ولا ما دايرش ال modérateur داير بالخوف؟ كنهضر معاك انا الهضرة الواقعيه. انا الناس اللي كيتفرجوا فيا راه ما كنبغيش. خليني، مازال ما كملت، مازال ما كملت، مازال ما كملت. خليني غير نهضر، قلتي واحد النقطة خصني نجاوب عليها. كنكمل. باش ما تخورنيش مع الناس. ما نخوركش، انت كتخورني وانا ما نخور. اول حاجة هادي، premièrement، شحال من مرة ها واحد الدري، هذا الشاعر هذا طلع، شحال صيفط له في ال guest؟ شحال صيفط له في ال guest؟ 15000. كاين هضره ولا ما كايناش؟ هذا guest هذا قال لك مسكين طلع معنا، قالنا الخيمه. كاين ولا ما كاينش الهضرة هادي؟ لا، هضروا معايا، جاوبوني بصراحة قبل ما ندوزو. دابا هادي باغا تبارك واحد البيلانتي وما عرفاتش. دابا باغا بيلانتي. الناس كيكونوا حاضرين معايا في ال live، الناس اللي كانوا حاضرين معايا في ال live يقولوا لي هاد القضية هادي، هذا الشاعر كاين ولا ما كايناش؟ واخا، واحد السيدة كانت في الخيام قالت لي يا وليدي عافاك لعب معايا جوله. كاين ولا ما كايناش؟ كاين ولا ما كايناش؟ هبطتك غير باش نهضر، حيت انت كتخسري هضره ونصدق سابك وصدق ماشي لي ال live. بلاتي، راه غنعاود نطلعك باش نشرح للناس. انا دعم، اول حاجة دعم محبه، ثاني حاجة فاش كنبغي ندير. دابا هاد الناس هادو اللي كيتفرجوا محتاجين ليا؟ ما محتاجينش، الحمد لله، كلها خير وفي رحمته، فهمتي؟ وانا ما كنهضرش. شوف، الناس راهم شاهدين، كنت حاضر، الله يرحم لك والدينا اخويا عثمان. هادي عند بالاش كدير؟ كتجي تشد الفلوس مع عند الزلا في ال privé وتجي تبقى تطلع عليهم. حنايا انا بزاف عليك، انا زايد عليك، انا والله يرزيني لا زايد عليك باش ما بغيتي. واللي كيدير الخير راه ما تيقولوش. دابا نتوما كتبغيو ديروا الخير هنا باش تبقاو تبانوا به، هادي باينه. انا الا تصادفت شي حاله ما كنقلبش على الحالات ولا نطلع ونبقى نبان وكذا. انا الا تصادفت مع شي حاله نوقف بالغالي والنفيس، وما كنقولكش كندير في الواقع، ما غنشرح لكش، حيت داكشي كيبقى بيني وبين ربي، فهمتي؟ ولد الرجولة والله. دابا هادو مساكن، دابا ما بقاش نهضر مع بنادم، ماشي ديال اللي كيبقى يدير كدا ولا. والله ما نزيد نهضر انا، والله ما نزيد نهضر اخوتي. انا اصلا جاي ندير ال live هذا، live ديال الضحك والنشاط، فهمتوني؟ اللي بغى يجي مرحبا به. بغيت نقول لك مرحبا اخويا عثمان، قول لي اخويا عثمان مرحبا، قول لي اخويا عثمان. الله يسهل علي اخويا ناسي. اجي. شكرا الاسطوره، الله يحفظكم. العب يا صاحبي وحنا نخلص، اخوه ومحبه، الله يحفظك اخويا فارس. هادي مسكينه ما عارفاش هادشي هذا، فهمتي؟ مازال كتبغي زعما تبارك على هاد البيلانتيات زعما ديال كدا، اش ما كتعاونش، اش ما كتكداش، اش فهمتيني. انا اللي كيعجبني فيك احترام الله، الله يحفظك نور الهدى. اصلا بخيتي هادي دخلنا هاد الزريبه بلاتي على تشدها حالتها. والله انت تبقى الافضل، ما تعصبش. اقسم بالله la famille والله ما كنتعصب، غير دابا هي بحال شنو بغات دير، بغات تلصق لي بواحد الطريقه en direct. فهمتي؟ خويا عبد العالي، الله يعزك المعزاوي، انت راك كتشوف les commentaires يا القهويه المسمومه اللي قلبك كحل، انت قلبك كحل، ربي يسهل عليك باش تعرفي انت اكبر وحده محساده. شي بيك شي الهضرة هادي عرفتك محساده وقلبك كحل ومكروه. شي بيك شي الهضرة هادي ديال ما كتعاونش وكدا وديك الهضره، وشو سبحان الله غير نيتي، والله يرزينا في صحتي. طلعت وحده معايا من الخيام، دوك الناس ديال الخيام، عاقلين ما عاقلينش la famille؟ كاين ما كايناش الهضرة هادي، الناس اللي كيكونوا في الخيام. هاد الهضرة ما كنبغيش نقولها وما كنبغيش نهضر في هادشي ديال الخير وكذا. الناس اللي كانوا حاضرين راهم شاهدين. كاين ولا ما كاينش اخوتي؟ هي قولي واش كاين ولا ما كايناش. ما دعمتش بال compte ثاني، هضروا معايا بالرجل اللي كانوا حاضرين، ما كنهضرش مع الناس اللي ما كانوش، الناس اللي كانوا حاضرين. كاين ولا ما كايناش؟ ها خويا عبد العالي، الله يعزك. ها هذاك الشاعر اللي طلع قال لي انت يا كاين ولا ما كايناش؟ الله يرحم لكم الوالدين، الله يعزكم. انا ما زيدش نهضر، نتوما الشهادة ديالكم راها كافيه وعلى راسي وعيني. ما زيدش نهضر معاها كاع، ما نناقش معاها في هذا الموضوع. واصلا كنعاود نقولها لك وكنعاودها لك، الناس اللي معايا في هذا ال live هذا داخل محبة ليا، الشكاح كيتفرجوا فيه كيضحكوا معاه. انت يا قلبك كحل، الا ما وريتيش صدرك دليتيه داك الصدر د القرع، كترضعي القرع، كاينش اللي غيدعمك. حنا كيدعمونا الناس على concept، و normalement فاش غنطيح معاك في هاد النقاش ونبقى نوضح لك ونشرح لك، انا طيحت ال niveau هنا، راني طيحت ال niveau الصراحه. الله يدير شي حاجة في سبيل الله ما يهضرش. الله يرحم والدينا اخويا فوزي. علاش دابا هي شوية ضرا دوك الناس الحب، الناس كيجيو يدعموني، هادشي ضرا، هاد الدعم محبة ضارة. هي كتقول كيفاش انا كنمشي كنعرق عليهم ونشف في البريفيات وكذا ودن دن دن، هادشي اللي كنقول نعطيكم اللاصق. وهاد البرهوش ديال مو شوف كيفاش كيضحك وكيكدا وكيطلع عليا، راه نحشيلو. يا والله هي القهويه، هي اللون ديال الحمريه، هي اللون ديال التراب، هي اللون ديال القرفه اللي في راسك كيدور، راني عارفو. واللي كيدير الخير راه ما تيقولوش. علاش هي القهويه ملي كيضرك خاطرك ما تجيش للزلزال وعاونتي فيه؟ ما تجيش عاونتي فيه، وهذه كانت مبادرة عالميه. هاد العبد المدير اللي كيهضر معاك 6 المليون حتى في الزلزال، ومشيت بيدي وصلتها والناس كانوا شاهدين، وفي الاخر شديت علفاني مزيانه، شديت عرفتي وما هضرتش. وفاش تشديت وشدوني ودوزت داكشي اللي قسم الله، سكت، بقيت ساكت الحمد لله، ودازت الحمد لله يا سلام. فهمتي كيفاش؟ وعادي ومازال ندير الخير يوم وغدا وسالف الايام، وانت هادشي ما غاديش تعرفي له، فهمتي؟ ما غاديش تعرفي له. واللي غادي يقول لي علاش في الزلزال صورتي، علاش في الزلزال صورت؟ الحقا في الزلزال اخويا وصلنا لواحد المناطق بعد ما عارفهمش، كنت صورت كتقول خوتي وصلت لهاد البلاصة هادي، هذيك البلاصة ما وصلهاش بنادم. و les influenceurs تعاونوا بعضياتهم والحمد لله الصوت مشى ودارت اكثر مبادره، والمغاربة معروفين تعرفوا بالجود والكرم والرجوله. وانت فين راكي؟ راكي هازه حدا la tour Eiffel، هازه رجل هنا ورجل هنا. يا باش تبقايش تقارني راسك بيا، عشان انا راني زايد عليك، يعني باش تقارنيش راسك بيا الله يرضي عليك. نحردك حريد انايا، هذاك السبان الشلابات ما عندي ما ندير به، الحق فين نطلعك. عبد العالي البوعزاوي، الله يعزك خويا عبد العالي، نونو يا نونو حيك. يعني انا داك الشيء الشلابات وتبقاي تطلعي تبقاي تنقري عليا، في اللي غادي يبقى يمشي ليا، فهمتي؟ ال live ما غنطلعكش وما غنهضرش معاك، صافي. انا بنتي لا راكي حاقده وقلبك كحل. ها شوفي الدعم الحمد لله بلا جوالات، والله لا طلعتي بالله العظيم. وشوفي وباش تعرفيني ولد الناس ما غاديش نهضر لك في حياتك الشخصية خويا عبد العالي البوعزاوي الرجال، وباش تعرفيني راجل ما غنهضرلكش في حياتك. الله يسهل عليك والله يعاونك. انت كتبغي تلصقي وكتبغي تطيحوا بنادم، انا غادي نراعي فيك حاجة وحده، غادي ندير لها الحساب. بما انك انت بنت البلاد ما غنوركش عليك، كتبقاي بنت بلادي وغنحترمك. ودابا راه فهمتي كيفاش غندوزها باش غير هاد انا جاوبتك على هاد الشيء هذا على قد هضرتك، جاوبتك. امكاني نحردك نبرك عليك، ولكن ما نبركش عليك انايا، كنبقاو ولاد الناس ورجوله. انت راكي عارف بغيت نبرك عليك راني نبرك عليك. سير الله يسهل عليك. غير دابا انا بنتي ليا صغيرة بزاف ملي ربيتي لهاد النويطه هادي، وراني كنفهم عندك صحابك راني كنرضى صبعي، كنفهم هاد الهضرة اللي هضرتي فين صرفتها. خويا عبد العالي الله يعزك، راك ما غدوخينيش، راه في عمريش 5 سنين.